السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ربات بيت. اليوم ان شاء الله نصوب لكم عصير، وغنحتاجو ليمونه وحده، وغنحتاجو نص حامضه، وخياره وحده، وجوج معالق ديال السنيده، ويتر ديال الماء يكون بارد. صراحة هذا العصير زوين، جربوه. الماء يكون بارد. وها العصير ديالنا واجد، وبالصحه والراحة، وشكرا بزاف بزاف، وما تنساوش تشجعوني.